إذن على بركة الله ما نكملوا مع لي فيديو سلسلة ديال لي فيديو على الموديل ديال لا فيزيولوجي فيجيتال. وصلنا لواحد البارتي ديال ايغوميتري دو سول. عاوتاني درنا خلاصة لداكشي اللي مهم، يعني لي بوين اللي مهمين. هذا الفيديو رقم 3 غنشرحوا فيه لي بوين اللي هما اسونسييل، بحال كيما العاده في دوك لي فيديوهات الجوج اللي فاتوا. اذا لي غروميتري دو سول غنبداو غنعطيو ديفينيسيون ديال لا كاباسيتي دو شون. لا كاباسيتي دو شون كنقصدوا بها هي الرطوبه المحتفظ بها في التربه عند قوه شد قدرها 1/3، أي أنها تمثل المحتوى الرطوبي، ولا هي ديك المحتوى الرطوبي الذي تحتفظ به التربة بعد رشح الماء الزائد بفعل الجاذبية الأرضية وتباطؤ معدل الرشح إلى حد كبير. لا كاباسيتي دو شون هي ذاك المحتوى الرطوبي ولا ديك لا كونتيتي ديال الماء اللي كتحتفظ بها لو سول الارض من بعد ما كدوز واحد ليكولمون ديال الماء. يعني داك الماء اللي شدات التربه، داك المحتوى الرطوبي اللي شدات التربه بعد رشح الماء الزائد بفعل الجاذبيه الارضيه. يعني ملي ديك لا فورس بي اللي كتجبد لينا الماء لتحت، ديك لو اللي كتشدو لو سول هو اللي كنسميوه لا كاباسيتي دو شون. داك القدر من المياه اللي كتشد كنسميوه لا capacité du champ. Voilà, il correspond plus précisément à la quantité d'eau retenue après 20, 40, 48 heures d'égouttement de l'eau libre. هذا هو الديفينيسيون ديال la capacité du champ. لو دو ريتونسيون ولا الماء المحتفظ به من طرف التربه كينقسم لجوج. الاول اللي هو لو ادسوربي ولا كنسميوه الايغوسكوبيك بلس لو بيليكولير. غنشوفوا كل واحد فيهم. يعني لو دو ريتونسيون كينقسم لجوج، لو ادسوربي بلس لو بيليكولير. فوالا اون ايماج كتبين لينا هاد 3 لي تيب ديال الماء. كاين لو غرافيتير، كاين لو بيليكولير، وكاين لو ادسوربي. المهم لو ادسوربي كتكون عندنا باغ اكزومبل هنا اون غرين دو سابل، واحد لو غرين دو سابل. داك لو فيلم ولا ديك الطبقه ديال الماء الاولى اللي كتكون اللي كتشدها لو غرين دو سابل كنسميوها لو ادسوربي. الطبقه الثانيه ديال الماء اللي كتجي من بعد لو ادسوربي كنسميوه لو بيليكولير. لو ادسوربي كتكون لا فورس اللي شداه قاصحه بزاف على لو بيليكولير. لو بيليكولير كتكون لا فورس اللي شداه ضعيفه واحد شويه. ولو دو غرافيتير هو اخر طبقه من الماء، وهذا كيكون ليبر، يعني il circule entre les vides دي غرين، يعني كيكون ليبر ما كيتابسورباش، كينزل لتحت بفعل الجاذبيه. لو غرافيتير كتحكم فيه واحد لا فورس ديال البيزانتور. يعني هاد 3 لي تيب اللي كاينين. امبورطون، واحد النقطه مهمه جدا امبورطون، لو ادسوربي il n'est pas utilisable. غنرجع لو ديابو. هاد لو فيلم اللي كيكون شاداه لو غرين دو سابل ما كيكونش il n'est pas utilisable، ما كيتستعملش il n'est pas utilisable par le plante. ولكن لو بيليكولير هو اللي يوتيليزابل. يعني هذا اللي كيكون شويه ليبر حيت لا فورس ديال لو غرين اللي شاداه ضعيفه واحد شويه، هو اللي كيكون utilisable par le plante. Au lieu du gravité, il circule et entraîné par le pesanteur, il n'est pas disponible pour les plantes. يعني اللي كيتستعمل pour les plantes important l'eau pelliculaire هو اللي كيتستعمل par les plantes. L'eau absorbée ou l'eau gravitaire هادو جوج n'est pas disponible pour les plantes. فوالا واحد الديابو كيبين. فوالا كيكون عندك اون غرين لو ادسوربي كما قلنا لو دو ريتونسيون كما ديجا مونسيونيت كينقسم لجوج، لو ادسوربي لو بيليكولير. قلنا لو بيليكولير هو اللي يوتيليزابل بار لو بلانت.
فوالا عاوتاني هنا غنوضحوا كاينين 3 فورس باش نتفقوا. لو فورس يعني دابا بالنسبه لو تضو هذه اللي مرسومه بالزرق كاينين 3 فورس. كاينه لو فورس دو بيزانتور بي يعني القوات الجاذبيه اللي كتمارس على الماء، كاينه هاد لا فورس يعني كتجرها لتحت. كاينه لا فورس اف اللي كتمارسها لو غران دو سابل ولا شي بارتيكول كما كانت على لو تضو. وكاينه لا فورس اس هي اللي كتابليكيها لي غاديكول دي راسين. فوالا هاد 3 هادو هما اللي عندنا. فوالا وعندنا جوج ديال الحالات. الا جاب الله لا فورس بي يعني لا فورس بي ايكال لا فورس اف يعني بجوجهم متساويين، هنا كنتحدثوا على لو بوين دو غوسياج في هاد السهم هذا في هاد لو نيفو هذا في هاد البلاصه بالضبط اللي كنسميوها لو بوين دو غوسياج. يعني الا كانت بي كتساوي اف راه كنهضروا على نقطه التجفيف، يعني لو بوين دو غوسياج يعني لو كيكون ديسپونيبل بوغ لي راسين. فوالا يعني لو كيكون ديسپونيبل باغ لي راسين يعني لو اوتيليزابل يعني هاد المنطقه هادي كنطيحوا في هاد المنطقه. الحاله الثانيه الا جاب الله لا فورس اف يعني الحاله الاخرى لو انوتيليزابل يعني هاد الحاله الا جاب الله لا فورس اف كانت سوبيريور ا اس، هنا لو بوين دو فليتريسمون نقطه الدبول يعني ما بقاش الماء ديسپونيبل باغ لي راسين. il n'est pas il est inutilisable يعني ما كيتستعملش باغ لي بلانت حيت كيتديه ديك لا بارتيكول راسين ديك لا بارتيكول دو سابل. كنهضروا على نقطه الدبول. l'humidité du sol هنا quelques définitions. l'humidité du sol ولا كنسميوها pondérale هي la quantité d'eau retenue par un sol par rapport à sa poids sec. c'est ce que nous appelons l'humidité pondérale. voilà كنحسبوها بلا relation le poids frais moins le poids sec divisé par le poids sec. هنا un exemple soit un échantillon du terre de 350 grammes du poids frais après brassage à l'étuve à 105 degrés Celsius pendant 24 ans. son poids sec est 245 يعني كان ابليكيو لا غولاسيون ديالنا 350 موا 245 على 245 فوا 100 كنخرجوا القيمه ديال l'humidité pondérale. بالنسبه l'humidité volumique il représente le pourcentage retenu par unité de volume. هنا كنغومبلاسيو الا لاحظتوا العلاقه الفرق ما بين العلاقات بجوج كنغومبلاسيو هاد بي دو اس بالفوليوم. فوالا كنديروا لو بوا فري موان لو بوا سيك ديفيزي بار لو فوليوم فوا 100. لا موبيليتي dans le sol varie suivant 3 ديال لي فاكتور. l'humidité rencontrée dans le sol, ثانيا la texture ديال le sol, troisièmement le tassement du sol et sa porosité. يعني دابا هنا كنديروا غير لو ريزومي الافكار اللي مهمه. deux techniques pour éviter l'évaporation d'eau. يعني كنستعملوا جوج ديال لي تكنيك مهمين بزاف هادو كاع اللي مهمين باش نيفيتيو ليفابوراسيون باش التربه ما يوقعش ليها ليفابوراسيون باش لي بلانت ما يمشيش ليهم الماء. كنستعملوا الاولانيه كنسميوها لو مولشين كنستعملوا فيها البايس تبن كنديروه النباتات باش تشد الماء. دوزيام تكنيك كنسميوها لو بيناج. هذا الشيء اللي كاين في لا فيديو. نتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرين نكملوا فيهم الشرح ديال هذا لو موديل.